أميرة الحسيني سنة رابعة. عند أحمد سنة ثالثة سياسة. نغريد مدن منيرة وعبد الرحمن. نيرة نغريد منيرة منيرة هند. ما تبدلوش أماكنكم. احنا كده نعتبر شغالين في العيد صح؟ أنا اسمي دكتورة فيروز عمر، بشتغل في مجال التربية والتعليم. أعتقد دي المحاضرة الثالثة فينا صح؟ في اتنين قبل كده؟ دكتورة نادية والدكتور مات صح تمام؟ كانت احنا هندردش النهارده مع بعض حوالين عنوان يعني في غاية الأهمية وفي غاية الصعوبة. نحاول نلقي الضوء على مجال التعليم من منظور حضاري إسلامي. العنوان ليه صعب وليه مهم؟ لما نيجي نتكلم في المنظور الحضاري الإسلامي بعد العلقة اللي احنا خارجين منها علقة المشروع الإسلامي بقى يعني وعلقة كل ما هو بين قوسين إسلامي، ف يعني نحسس على الأشواك زي ما بيقولوا. زي ده احنا بنتكلم في مجال التعليم اللي هو ربما يكون من أكثر مجالات أهمية. حتى عايزة أبدأ الكلمة بتاعتي بجملة للشيخ محمد عبده. بيقول إن الذين يرومون الخير الحقيقي لوطنهم يجب أن يوجهوا اهتمامهم إلى إتقان التربية ونشر التعليم، إذ أن إصلاح نظم التربية والتعليم في بلادنا يجعل وجوه الإصلاح الأخرى أكثر يسرا. يعني هو شايف إنه التعليم إذا تم إصلاحه فبالتالي سيصبح إصلاح الاقتصاد والزراعة والتجارة أكثر يسرا. وبالتالي لما نيجي نتكلم على التعليم من منظور حضاري إسلامي، ده هيجعل الحديث عن باقي المنظورات أو عن باقي المجالات من منظور حضاري إسلامي أيضا أكثر. بس خليني أعترف لحضراتكم اعتراف في بداية الكلمة بتاعتنا النهارده إنه في مجال العلوم السياسية حصل إنه الناس أخذت خطوات واسعة في صياغة رؤية العلوم السياسية من منظور حضاري إسلامي. معرفش انتوا في المحاضرات اللي فاتت عديتوا على ده ولا لا. يعني مثلا الحكاية بدأت بإن الدكتور حامد ربيع والدكتورة منى عبد الفاضل، سمعتوا حضراتكم الكلام ده؟ بدأوا يكونوا ما يمكن أن يسمى الجماعة العلمية. وبعد كده بدأت الجماعة العلمية دي تعمل مجموعة من الأبحاث. وبعد كده انتقلت من مرحلة الأبحاث إلى مرحلة التدريس. بقى في مادة بتدرس، مادة النظرية في العلاقات الدولية. وبعد كده انتقلت إلى مرحلة تسجيل رسائل الماجستير، والدكتوراه. ومرورا بكل هذه المراحل كان في حمليات وكان في مؤتمرات وكان في دورات. كل ده كان في مجال إيه؟ في مجال السياسة والاقتصاد. اللي حصل في مجال السياسة والاقتصاد ده على مدار ربع قرن لم يحدث في مجال التعليم، ولم يحدث في أي مجال آخر من العلوم الاجتماعية. فده بيخلي إنه المحاضرة بتاعتنا النهارده وكما لو كانت مجرد رسم ملامح عامة لعل إن يمكن حد من العدد القليل الموجود يبقى هو نواه تمشي على نفس الطريق اللي مشوا فيه في السياسة والاقتصاد. فكأني عايزة أقول من هذه المقدمة إنه التعليم من منظور حضاري إسلامي أمر في غاية الخطورة، أمر في غاية الصعوبة، أمر في غاية الأهمية. ورغم كل صعوبته وخطورته وأهميته وأنه يجب أن يحتل مكان الصدارة، إلا أنه متأخر كتير لسه ما. وده بيخلينا إن إحنا نلاقي ناس بتجري تحاول تطبق في الأرض وهي ما عندهاش تنظير. مش عارفة كلامي كده واضح ولا الدنيا
فكرة المنظور الحضاري إن إحنا بنعمل تنظير نابع من رؤيتنا، وإن هذه الرؤية نابعة من ذاتنا، حتى نستطيع إن إحنا نخرج بحلول ذاتية لمجتمعاتنا. بصوا بقى الجملة اللي جاية دي، ونساهم في تجديد حضاري عالمي. بس أنا يعني إحنا بكلمكم بمنتهى الأمانة، يعني حد بيحلم إن هو يساهم في تجديد حضاري عالمي، وبيحلم إن هو يقدم حلول ذاتية نابعة من رؤيته ومن ذاته للواقع بتاعه، وهو لم يخطو خطوات كافية ناحية ده. مش عارفة المقدمة دي ممكن تكون جابت لكم اكتئاب ولا جابت لكم حماس ولا ايه، مش عارفة. يعني سقف الطموح عالي قوي، والمكان اللي احنا واقفين عنده متأخر كتير. وبعدين بتقابلنا فيه تحديات، واحنا بنعمل منظور حضاري بتقابلنا تحديات. تحدي الخلط ما بين الإسلام الحضاري وبين الإسلام السياسي، تحدي الخلط بين الحضارة القائمة على الحوار وما بين خلق صراعات تؤدي إلى فتن طائفية. كل دي تحديات بتقابلنا في السكة، ولعلها حتى يمكن يكون الكلام اللي احنا كنا بنقوله نظري في الحلقات أو الجلسات النظرية شفناه بعينينا عملي، وشفنا التحديات دي لما نزلت الشارع قد إيه عملت احتكاكات وصراعات. طيب أنا هحاول في الوقت اللي جاي ده مجرد بس أرسم يعني بعض الملامح للتعليم من منظور حضاري مسلم. ففي 4 ملامح نتكلم عنها. الملمح الأول، ورغم بساطته ورغم إن كلنا عارفينه، بس في الآخر عندما يتحول هذا الكلام إلى نظريات ربما يجد شيء من الصعوبة. الملمح الأول إنه التعليم من منظور إسلامي حضاري هو قيمة عليا من أعلى القيم. يعني لو حبينا إن إحنا نرتب القيم العليا في الإسلام أو القيم في الإسلام أو القيم من منظور حضاري إسلامي، سنجد إن قيمة العلم وقيمة التعليم بتحتل مكانة عليا جدا ورفيعة فيها، وإن هذه القيمة العليا طول الوقت مرتبطة برسالة الخير، مرتبطة بعمارة الكون، مرتبطة بأن نحقق مراد الله على الأرض. فهي قيمة عليا جدا، رقم 1، مرتبطة بالثواب، مرتبطة بالرسالة، مرتبطة بنشر الخير، مرتبطة بعمارة الكون. كل الآيات والأحاديث اللي وردت في العلم من أول اقرأ، مفيش حد في اللي قاعد مش عارفها، من أول اقرأ ومرورا من هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وقل رب زدني علما، الحاجات اللي خدناها في المدرسة زمان واحنا صغيرين دي. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ومن المتفق ومن المعروف إن العلم هنا مش مقصود بيه العلم الشرعي، وده يمكن هيبان في كلامنا بعد شوية. محدش قال أبدا إنه هذا يعني المقصود هنا هو العلم الشرعي. ونجد إن ربنا سبحانه وتعالى يقسم بالقلم، ونلاقي إنه الحديث اللي كلنا خدناه في المدرسة زمان اللي هو طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وإذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. فضل العالم على العابد كفضلي على أبنائه. لو حبينا نستنبط يعني من هذه الأدبيات هنجد إنه قيمة العلم قيمة عليا بشكل واضح، زائد إنها مرتبطة بالدين ومرتبطة بالثواب ومرتبطة بعمارة الكون ومرتبطة بنشر الخير. طيب ده على مستوى النصوص. طيب لو عملنا سكان كده في الحضارة الإسلامية نشوف المعنى ده انعكس ازاي، والسؤال الصعب بقى في عصرنا الحالي هذا المعنى ممكن ينعكس ازاي؟ أوضح أكتر. المعنى ده تجلى، خليكوا بقى معايا أنا هسأل دلوقتي. المعنى ده تجلى، القيمة العليا للعلم وارتباطه بعمارة الكون ونشر الخير والرسالة،
تجلى في ان كان طول الوقت العلم مرتبط بالمسجد. العلم بكل اشكاله from day one كان مرتبط بالمسجد. فنجد انه المسجد الاول، المسجد النبوي، مسجد الرسول عليه الصلاه والسلام، اللي كان بيتم فيه تعليم القراءه والكتابه بالاضافه الى تعليم الذكر والقران والحديث وكذا. ونجد انه مثلا القصه المشهوره ان الرسول عليه السلام في اسرى بدر كان قبل ان هو يهدي الاسير بان هو يعلم 10، يعمل محو أمية العشر، يعني يعمل محو أمية العشر. ونلاقي ان الرسول صلى الله عليه وسلم في المسجد كان طلب برضه من الصحابه ان هم يتعلموا اللغات، وبدا يقول انا عايز حد يتعلم اللغه السريانيه. ففي حد قال له انا اقدر اتعلمها في 6 شهور، وحد قال له انا اقدر اتعلمها في شهرين، وبعد كده في احد الصحابه قال له انا اقدر اتعلمها في 17 يوم. الشاهد انه كان from day one او من اليوم الاول كان هذا المعنى او هذه القيمه تجلت في ان كان في ارتباط ما بين التعليم وما بين المسجد. وده استمر على مدار القرون. نلاقي انه في القرون الثلاثه الاولى من الاسلام فضل المسجد هو مكان التعليم، يعني المدرسه هي المسجد، ده مكان التعليم. وفي يعني بعد شويه بدات تظهر مساجد كبرى بقى، مسجد الجامع الازهر في مصر، الجامع الاموي، المسجد النبوي في مكه، مسجد الحرام في مكه، المسجد الجامع في البصره، مسجد الكوفه، الفسطاط في مصر، مسجد الاقصى في القدس، الجامع الاموي في دمشق، مسجد القيروان في تونس، مسجد قرطبه في الاندلس. وبدا جوه المسجد الموضوع ياخد كذا شكل. في مرحله من المراحل كان بياخد شكل الكتاتيب، اللي هي حاجه كده شبه التعليم الابتدائي او يعني التعليم الاولي، بيستمر لمده 5 ل 6 سنين لتعليم الاولاد مبادئ القراءه والكتابه والحساب واللغه والشعر وحفظ القران، ثم ينتقل بعد كده لمستوى اعلى وهي التعليم الاكثر تخصصا، يعني ممكن نسميه مدرسه او ممكن نسميه جامعه او ما الى ذلك. وظل هذا الارتباط ما بين المسجد وما بين التعليم الى ان انكسر. يمكن على مستوى مصر حد عارف هو انكسر امتى؟ جامعة القاهرة. لا، انكسر في عهد محمد علي. محمد مع يعني دعوات التنوير والتغليب وكذا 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 نقطة. بدأ، أنا بتكلم بقى هنا على مستوى مصر، إنه محمد علي ترك الأزهر كما هو يضعف وينبت وتظل الدراسة فيه يعني مقتصرة على شوية العلوم الشرعية وشوية الخناقات على مع تطفين بقى فقه الحيض ودخول الحمام والنجاسات والطهارة والقصص دي. فضل الأزهر واخد الشكل ده، وبدأ محمد علي يعمل الشكل التاني بقى من التعليم اللي هو ممكن احنا نسميه التعليم المدني، وبدأ يهتم بيه ويغدق عليه الأموال وترسل فيه البعثات للخارج وكذا. وبدأ هنا يحصل الانفصال ما بين الديني وما بين المدني بعد ما كانوا ملتحمين معا في مكان واحد اللي هو المسجد. وحصل ساعتها بقى بداية الصراع ايه ما بين الشرعي والعلمي، يعني حد طول الوقت غارق في الأحكام الشرعية والأحكام الدينية والأحكام الفقهية، وحد تاني عمال بيتعلم هندسة وطب وهكذا. الصراع ما بين الشرعي والعلمي، الصراع ما بين التراث والحداثة، الصراع حتى كانوا يشبهوها ما بين الطربوش والعمامة. الانكسار الثاني حصل في ايام الخديوي اسماعيل، لان الخديوي اسماعيل مشي على نفس الخط يعني حتى كانت الدكتوره شهيره محرز ليها جمله تقول لك صفى الخديوي اسماعيل، صفى كل يعني كل ما هو يعني له علاقه بالهويه او الحضاره العربيه، صفى كل ده. وهو كان منبهر جدا بالغرب. الساعة يعني مثلا كانت الناس تقول احنا نتقابل بعد العشاء، ميعادنا بعد الظهر، ميعاد المحاضرة بعد العصر.
لا، حتى التقويم او الساعه بقت الساعه الغربيه، او حتى الملابس بقت البدله بدل فبالتالي ده في الاخر بيترجم لحاجات في الحياه اليوميه. لما كانت الناس ظابطه حياتها على الصلوات مثلا، وكان في حاجه اسمها الليل، وكان في حاجه اسمها الثلث الاخير من الليل، وكان في حاجه اسمها صلاه الفجر، فبالتالي الدنيا كلها سهل جدا ان حد يصحى يصلي القيام، سهل جدا ان حد يروح يصلي الفجر. الساعه لما اصبحت غربيه ونمط الحياه كله اختلف. يعني حتى في احد المشايخ كاتب بيقول انه لما الساعه بقت غربيه والحياه كلها بقت غربيه، وبقت الناس بتطلع يعني ساده القوم يخرجوا ويرجعوا بره متاخرين غير مرتبطين بساعات الصلاه او كذا، فبالتالي اضطر الخدم ان هم ينتظروهم، فالخدم كمان بقوا يناموا متاخر وما بقوش بيصحوا الفجر، فيعني انتشر هذا الانحراف في المجتمع. وبعدين انا برضو بشوف انه الانكسار الثالث حصل. يعني الانكسار الاول في مصر حصل مع الخديوي اسماعيل، الانكسار الثاني حصل مع محمد علي، الانكسار الثاني مع الخديوي اسماعيل، الانكسار الثالث والاعنف والاصعب حصل مع العولمه. لان مع عصر العولمه الدنيا يعني يمكن هنقول مثال شويه بره موضوع التعليم، فكره انه كل الناس بتلبس نفس اللبس او كل الناس ليها نفس الطقوس. فاكره اول مره صدمنا في موضوع العولمه، يمكن معرفش حضراتكم ما تابعوش على ده قوي، كان ساعه موت الاميره ديانا. فوجئنا بان موت الاميره ديانا بيذاع على كل القنوات وعلى كل المحطات، وان احنا المصريين هنا متاثرين قوي بموت الاميره ديانا، وبنبدا احنا كمان يعني نعزي بعض انا مالي انا بموت يعني انا مالي بموت الاميره ديانا. الصدمه الثانيه كمان بالنسبه لنا كانت في الاحتفال بالالفيه. بصينا لقينا انه الاحتفالات بالالفيه في العالم كله كانت واخده نفس الشكل، وانا مالي يعني انا مالي انا بالاحتفال بالالفيه، ولازم تاخد شكل المهرجاني ده او الاحتفالي اللي هو يمكن مش مناسب ليا او انا مش مهتمه بالموضوع او كذا. يمكن تكون الامثله بعيده شويه، ويمكن احنا شايفين تجليات ده دلوقتي في ثقافه المول والانترناشونال سكولز في التعليم بقى، يعني نرجع تاني في التعليم، وانه في الاخر كل ما الاب او الام يبقى معاهم فلوس اكتر كل ما يودوا اولادهم يقول لك احنا ودينا الولاد مدارس انترناشونال، هل امريكان ولا بريتش ولا اي جي يعني. وهي في الاخر ممكن تلاقي انه المدارس الانترناشونال بجد مثلا ما بتدرسش تاريخ، يعني فالولاد يدرسوا تاريخ امريكا ما بيدرسوش تاريخ مصر. ف يعني عايزه اقول تاني انه معلم اساسي كان في التعليم اللي هو كان مرتبط، كان قيمه عليا، وهذه القيمه العليا مرتبطه بالخير والرساله وعماره الكون، وده خلاها لصيقه بالمسجد. وانه فجاه حصل سبليت او فجاه حصل انفصال، انفصل المسجد بتخلفه بتاخره، وظهر تراك تاني جديد اللي هو التراك المدني او المسار المدني، محمد علي ثم اسماعيل ثم مؤخرا في عصر العولمه، حتى اصبح التعليم المدني منفصلا تماما عن. طيب ايه المشكله؟ المشكله انه احنا ناس زي حالاتنا كده لما تيجي تقول ايه طيب احنا عايزين نعيد مره اخرى التعليم بنفس شكله في المنظور الحضاري الاسلامي بقيمه عليا. طيب نعمل ايه؟ يعني ايه اللي ممكن نعمله؟ فتلاقي الناس بتلاقي ناس بتلخبط، يعني مثلا تلاقي، طب عايزه اقول لكم حاجه الاول بس قبل ما اقول الكلام ده عشان محدش يعني يفهمني خطا. في حاجه بيسموها الكونسبشواليزيشن، حاجه اسمها الكونتكستشواليزيشن. معلش احنا بنتكلم عن التعليم من منظور اسلامي بس برضه يعني ايه؟ يعني لو في حد في بيئه معينه زرع نوع معين من الزراعه،
وبعد كده جت هذا النوع المعين من الزراعه اثمر وطلع ورده جميله. هل ينفع ان انا اروح واخده الورده الجميله دي زي ما هي كده واروح زرعاها في الارض عندي؟ لا، ما ينفعش. ده انا محتاجه ان انا اعمل حاجه بيسموها conceptualization، اطلع المضمون اللي انا عايزه ازرعه، البذره نفسها اللي انا عايزه ازرع لها، وابدا ادرس السياق اللي هي كانت مزروعه فيه هنا كان شكلها عامل ازاي، وبعد كده اجي اشوف السياق اللي عندي واشوف ازاي هذه البذره تزرع في السياق اللي عندي. هل ينفع محتاجه ان انا اعمل لها صوبه؟ هل محتاجه؟ وبالتالي انا بعمل حاجتين. رقم واحد بشوف ايه بالظبط الفكره اللي انا عايزه ازرعها، واشوف سياقها كان شكله هناك عامل ازاي، وبعد كده اجي هنا ادرس سياقي وابدا ازرع البذره مش ازرع الورده. فاحنا من الحاجات اللي بنعملها يقول لك ايه؟ المسجد، التعليم ارتبط بالمسجد، والحضاره عند المسلمين ارتبطت بالمسجد، واحنا عايزين ننقل التجربه دي في واقعنا. فنروح عاملينها زي ما هي كده، نروح ايه؟ نقول لك ايه؟ يعني نبص مثلا نلاقي انه احد الشخصيات السياسيه مره كان حب في السنتين اللي فاتوا دول حب يعمل مؤتمر، فراح عمل المؤتمر ايه؟ راح عمله في المسجد. فهو عمل زي اللي مسك الورده وزرعها. لا، انت فكره ارتباط المسجد بالحضاره ارتباط مش بالضروره تكون مادي، مش بالضروره يكون فيزيكال. هو كان مادي وكان فيزيكال وكان متشاف بالعين، علشان ساعتها الحياه كانت ابسط، فبالتالي كانت الدنيا حوالين المسجد والدنيا كانت جوه المسجد، والكونتكست ساعتها او السياق ساعتها كان بدائي جدا وكان بسيط جدا وكانش فيه مؤسسات، صح كده؟ فبالتالي كان التعليم بيحصل جوه المسجد. لا، طب ما تيجي نطلع البذره، تيجي نطلع المعنى، معنى ارتباط التعليم بالمسجد، انه مش بالضروره يكون انا بتعلم وانا قاعد جوه المسجد، ولكن المسجد هنا كفكره، المسجد كروح، المسجد كالرساله الاسلاميه. ممكن اعمله ده في المحاضره او في المدرج سنه 2013 بروح المسجد. انا واضحه هنا ولا المعنى واضح؟ ودي ازمتنا، وعلشان كده احنا قاعدين دلوقتي. فكره الناس اللي بتعمل ابحاث، يعني دور الناس الاكاديميين، ده دور الاكاديمي، ازاي ان هو يعمل بحث بحيث يطلع ايه هو الكونسبت الاساسي في المساله، والسياق اللي هناك كان شكله عامل ازاي، وازاي ان الكونسبت ده او ازاي ان المفهوم الاساسي ده ازرعه في سياق تاني بعد ما ازرع السياق التاني. ده شغله الناس الاكاديميين. لكن انا اروح جايب كده مادد ايدي واخد ده واروح حاطط. فبالتالي حتى دايما يعني حتى الدكتوره هبه رؤوف دايما تشاور على المكان والزمان يعني انتبه للمكان وانتبه للزمان. يعني زمان كان مثلا على المستوى الديمقراطي كان جماعه الصحابه ربنا سبحانه وتعالى يامرهم بالشورى، فهم ايه الشكل البدائي للشورى اللي هم ممكن يعملوه في الوقت بتاعهم؟ ان هو يجمع رؤوس القبائل في سقيفه بني ساعده ويختاروا ان هم يقرروا ان هم يختاروا حد وبعد كده يرشحوا. ده شكل الشورى. طب يا ترى دلوقتي احنا في 2013 كيف يمكن ان تطبق الشورى؟ هل ممكن نعملها على طريقه سقيفه بني ساعده وهكذا؟ يعني انا عارفه طبعا ان حضراتكم فاهمين الكلام ده، يعني مش عايزه يعني اقول بالامثله، بس هي المشكله في التطبيقات. في الاخر ده سؤال احنا بنساله. ارتبط التعليم، اختصار كلام اللي فات في ربع ساعه، ارتبط التعليم بالقيمه العليا للرساله الاسلاميه ونشر الخير وعماره الكون، وانعكس هذا في القرون الاولى من الاسلام على ان كان التعليم لصيقا بالمسجد. السؤال هو كيف تنعكس؟ يمكن ان تنعكس نفس هذه الفكره في عام 2013. كيف يمكن ان يظل التعليم مرتبطا بالقيم العليا للاسلام بما يلائم الكونتكست وبما يلائم السياق الموجود في 2013؟ كيف يمكن الا نخطئ الخطا الذي حدث في عصر اسماعيل، او بلاش نخطئ، نستمر ندوس في نفس الخط اللي حصل في اسماعيل، في محمد علي ثم اسماعيل ثم
ثم العولمه، فكره انه ايه، نفصل ويظل الجامع كما هو بتخلفه بركوده، ويظل التعليم المدني اللي هي بيسموها فكره العلمانيه. يعني هي العلمانيه فكرتها كده، خلي الجامع في الجامع وخلي المدينه في المدينه. لكن فكره ان انا اطبق روح الجامع بما يناسب حياه المدينه، فده سؤال. حد عنده اجابه؟ كنت بتقولي اعمل بحث التخرج بتاعي ازاي؟ عايز بحث عاملاها عن التعليم تمام. بس هي كلها قيم لازم هتنغرس في المناهج اللي انا قبل يعني طريقة التدريس ممكن انها تغرس على مستوى المنهج، وايه كمان؟ على مستوى العلاقة بين المدرس وبين على مستوى العلاقه بين المدرس والطالب، وايه كمان؟ هو احنا ممكن نشوف وايه كمان؟ ما بين البيئة اللي هيتحط فيها طالب المدرسة على نفسها مستوى إزاي. المدرسه، البيئه ازاي تكون ملائمه لهذه، وايه كمان؟ الهدف. ممكن مثلا نقول ان احنا مثلا حاجه متكرره عندنا في المدرسه ان ماده الدين مش في المجموع، فانا لما ادخلها في المجموع سواء بقى طلبه بتحبها او لا غصب عنهم هيهتموا بيها. انا اصلا لما عالي زي مثلا بعض الكليات بيبقى معروف ان شهاداتها او حاجات دي عاليه، فالناس بتجري تهتم بيها لما تكون دي حاجه ذات حظوه في المجتمع. خليني اختلف معاكي. احنا عملنا في المجتمع بتاعنا حاجه شبه كده، اهتمينا بالشكل واهتمينا في فرق على فكره برضه من ضمن المنظور الحضاري، فرق كبير قوي ما بين العلم وما بين الشهاده. يعني احنا عندنا في مصر هنا احنا ما بنعليش من شأن العلم. لا هو ده مش قصدي. لا انا هجيلك احنا في مصر، ما هو دي برضه من ضمن الحاجات، سؤال بنساله لنفسنا، هل احنا في مصر ماشيين على هذا المنظور الحضاري؟ هل نحن نعلي من قيمه العلم ام اننا نعلي من قيمه الشهادات والدرجات؟ سؤال، وبناء عليها ينبني حاجات كتير قوي هنعملها. فاحنا طول الوقت تلاقي مخنا بيفكر ايه، طب انا ادخل الماده دي في المجموع. على فكره انا مش بحكر على رايك، ممكن تكون فكرتك محتاجه تطوير شويه. انا بس ما هي الفكره ان انا غير ان انا بشتغل صح وبقرب للناس المعنى وبهتم بالقيم والحاجات اللي بتورث في العلم، انا لما الناس دي تبقى حاجه زي دي ليها مكان علوي في المجتمع الناس هتهتم بيها. وانا لازم اشتغل على جانبين، في جانب ان انا بدخل فعلا القيم والحاجات دي، وفي قطاع عريض من الناس مش مهتم بالموضوع يعني كانك انا عايشه عشان اجذبه. فانا بشتغل بطريقتين، في طريقه مراوغه مثلا شويه وفي طريقه مباشره. الطريقه المباشره القيم كده، طريقه المراوغه ان انا لما اوعي من قيمه مؤسسه معينه فالناس تحس ان قيمتها عاليه في المجتمع، فهم ممكن يكونوا داخلين لها بس عشان هي قيمتها عاليه، فلما يدخل بقى انا اقدر اجذبه جوه بالمحتوى بتاعي. انا يعني برضو مش هحكر على فكرتي، بس انا خليني اسجل انها محتاجه شيء من التطوير، لانها اذا استمرت على استقامتها كده من غير تطوير هتكرس نفس الاخطاء اللي احنا بنقع فيها. فكره ايه؟ فكره جزاره عبد الحميد الاسلاميه. طب جزاره عبد الحميد الاسلاميه دي اللي هي ايه؟ اللي هي صاحبها مثلا بدأ او اللي هو بيقول جزاكم الله خير. لا، الجزاره الاسلاميه مش كده. الجزاره الاسلاميه معناها ان صاحبها ما بيغشش في الميزان، معناها ان صاحبها بيعامل الناس بلطف، معناها انه ما بيفتريش او ما بيتجناش على الموظفين. ده معنى الجزاره الاسلاميه على فكره، حتى لو كان. فهي احنا طول الوقت بننشغل يقول لك ايه؟ مدرسه البراعم الاسلاميه. طب مدرسه البراعم الاسلاميه اللي هي فيها ايه؟ اللي فيها جرعه حفظ مثلا قران اكثر، او فيها حصه قران. يقول لك ده انا دخلت العيال مدرسه اسلاميه اعمل لهم حصه للقران، يعني في حصه للقران، فكده بكده بقت. لا على فكره كده ما بقتش مدرسه اسلاميه. احنا درسنا في مجال التعليم ان في 3 انواع من الكوريكولا، في الفورمال والنون فورمال والانفورمال. الفورمال اللي هو الحصص والدروس، الحصص في جدول شادول او سكادول. النون فورمال اللي هو الاكتيفيتيز او اللي هو الانشطه. والله بعتذر لكم عن الانجليزي ده، معلش يعني، وده خطأ عندي يعني ربنا يعني يهديني يعني. النون فورمال اللي هو الانشطه،
اللي هو التعليم من خلال اللوحه، الحفله، ده اللي هو النون فورمال. الانفورمال اللي هو من خلال البيئه بقى العامه في المدرسه. يعني انا مثلا عايزه اعلم الولاد قيمه الاحترام، احترام الحريه مثلا، احترام الخصوصيه مثلا. ممكن انزلها لهم في منهج فورمال، ان هم عندهم درس في كتاب بيتكلم عن ايه؟ احترام الخصوصيه، وينبغي عليك ايها الطالب كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ده اللي هو الايه؟ الفورمال، الدرس. النون فورمال ان انا احول ده لنشاط. طب يلا يا اولاد هنعمل بقى مسرحيه عن ايه؟ احترام خصوصيه الاخرين، او بلاش تقبل التسامح مثلا. الانفورمال ان ده يبقى باين في سلوكي انا كمدرس، او باين في سلوكي انا كناظر، او باين في سلوكي انا كمدير مدرسه. يعني اثبتت الابحاث ان اكثر شكل من اشكال التاثير هو الانفورمال، وليس الفورمال وليس النون فورمال. يعني اكثر واحد هو الانفورمال، اللي هو من خلال البيئه، من خلال السلوك، من خلال التصرفات في التعليم، في المؤسسات التعليميه. انا فاكره في مره كان عندي ندوه في مدرسه من مدارس الاعدادي الحكوميه، وانا شغاله في مساحه المراهقه، فهي المحاضره كانت للمراهقين. كانوا شباب ولاد كده في ثاني اعدادي وثالثه اعدادي، وكانت المحاضره عن سن المراهقه. وانا داخله بقى ومشمعه الفتله وايه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولاد انتوا عارفين يعني ايه مراهقه؟ كلمه راهق معناها بيصعد، كلمه راهق معناها الصعود، المراهقه معناها الصعود. فالمراهقه دي كلمه مش وحشه، كلمه مش قبيحه، معناها ان انت بتصعد من الطفوله الى الرشد. فانت بتبدا تبقى راجل، تبدا تبقى ليك كرامتك، وتبدا يبقى ليك شخصيتك. فعليك ان انت تبقى حاسس بالمسؤوليه، وعلى الاخرين ان هم يساعدوك في رحله الايه؟ الصعود اللي انت فيها دي. وماشيه بقى داخله بقى ومكبره للولاد بقى وبتاع، والولاد طبعا اللي هم بالنسبه لهم المحاضره دي هي اسوأ حاجه في الكون. ها اللي معروف بقى بدا يتعدل وبدا يركز، وبدات الفت انتباهه. فجت ست مدرسه ربنا يكبر بخاطرها ويكرمها، يعني لقيت ولد من الولاد بيبشوش مع الجنب، راحت ايه؟ ندهت له، قالت له انت ما بتسمعش للابله ليه؟ انت مش عارف ايه؟ راح الواد عاكس معاها شويه، راحت رزعته حته قلم على وشه، وراحت طردته بره الايه؟ القاعه. لو انا قعدت من هنا للسنه اللي بعد الجايه اوزع مع المحاضره دي سكوك وغفران، واقول ان اللي هيحضرها هيخش الجنه، لا حد هيفهمها ولا حد هيحضرها ولا حد هيقتنع بيها. لان هنا الانفورمال كوريكولم اللي هي عملته من خلال سلوكها ومن خلال ادائها كان اقوى من الفورمال واقوى من النون فورمال، ومسح كل اللي انا عملته. فبالتالي انا لما اجي اطبق اعلي من قيمه المسجد، او المسجد هنا رمزيه للحضاره الاسلاميه، اعلي قيمه المنظور الاسلامي الحضاري جوه التعليم. فعليا ان انا ما اقعش، ودي من الحفر اللي احنا وقعنا فيها، ما اقعش في حفره الايه؟ السمت او المظهر او الشهاده او الدرجات او جزاره عبد الحميد الاسلاميه، او مدرسه البراعم الاسلاميه اللي بتدي حصص قران زياده وبتحفظ ايات قران. لا، ازاي ده يترجم زي ما حضراتكم قلتوا في منهج مش بتقول منهج دين. العلاقه بين المدرسه مع المدرس والمدرسه، هي ساعتها بقت مدرسه اسلاميه باي ذا واي، حتى لو كان اسمها سان جوزيف. يعني بقت اسمها هي مدرسه اسلاميه، بس اصل الشارع ده في قديس مات اسمه القديس سان جوزيف، في قديس كان بيتهم، فسمينا المدرسه مدرسه سان جوزيف على اسم القديس اللي مات على، او مدرسه مينا دانيال. اصل مينا دانيال مات في الشارع ده، فاحنا سمينا المدرسه مدرسه مينا دانيال، ولكنها هي اسلاميه من حيث الروح ومن حيث القيم العليا. سؤال: هو لو انت معاك فلوس وعايز تعمل تبرعات علشان تعمل حاجه اسلاميه، هتعمل دار تحفيظ قران ولا هتتبرع فيها لعمل معمل تعليم الولاد في الفضاء، علوم الفضاء؟ ما هو ده بيقيس برضه، ده بيقيس. لو احنا عملنا بحث، الناس برضه الاكاديميين مثلا
عملوا بحث هل تبرعات الناس، هل الصدقات والزكوات متسقة مع المنظور الحضاري الإسلامي في رعايته للتعليم؟ ونعمل بحث، نعمل استبيان حسب المنظور الحضاري الإسلامي. هو منظور يعلي من شأن العلم ويعلي من شأن الفيزياء والكيمياء والفضاء وكذا أكثر من تحفيظ القرآن. كلنا عارفين على فكرة إن الصحابة ما كانوش حافظين القرآن. ده هو الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيبحث عن الناس اللي عندها قدرة عالية على الحفظ، وكان بيخليهم هم دولة السيديهات بتوعه. يعني إنه دولة السيديهات، لكن بقية الناس ما كانتش بتبقى حافظة، إن هو طول الوقت كان بيترجم ده بشكل. فكان ده عنوان بحث، اتجاهات الناس في الصدقات والزكوات في مجال التعليم. هل هو متسق مع المنظور الحضاري الإسلامي أم لا؟ إذا كان مع الكيف يبقى متسق، لكن إذا كان مع الظواهر يبقى مش متسق. إذا كان مع العلم بقيمته العليا يبقى متسق، إذا كان مع الشهادة يبقى مش متسق. طيب هذا هو الملمح الأول. واضح؟ صح. لا أنا قلت الملمح الأول هو أن قيمة العلم في الإسلام قيمة، أو في المنظور الحضاري هي قيمة عليا. العلم كل صنوف العلم وكل أشكاله، وهذا العلو مرتبط بأنه يؤدي رسالة، ينشر الخير، علم من أجل النفع. نعم؟ دي واحدة. حتى حاجة بيسموها vocational. في المنظور الحضاري الإسلامي دايما كل الحاجات وظيفية، كل الحاجات بتؤدي وظيفة. مفيش حاجة اسمها أنا أقعد أحفظ حاجة كده فور فن. يعني دايما طول الوقت كل حاجة أنت لو يعني أنا أدعو الناس المسؤولين عن بتاع دول إن هم يجيبوا حد يتكلم على العمارة الإسلامية. وظيفية جدا. يعني الغرب، الناس اللي سافرت بره تلاقي مثلا ايه، الباب باب وجنب الباب متعلق لوحة. يعني لو نيجي نتابع المعمار في الغرب هنلاقي دايما كده في باب، وفي جنب الباب في لوحة، وكأن التزيين في حاجة والباب ده بنقفل بيه. لو تيجوا تشوفوا في السحيمي ولا في بتاع السير ده مش فاكر اسمه ايه، تلاقي ان الباب فوكيشنال، بيؤدي وظيفة تزيينية، وهو نفسه في حاجة عشان يتحط فيها معرفش حاجة معرفش ايه بتاعت المشربية، وفي شراعة بتؤدي وظيفة استكشافية علشان ابقى عارف مين اللي بره. فهو الباب مش مجرد ان هو حاجة بتقفل وبتفتح، ده هو له متعدد الوظائف. ففي التعليم برضو كده، كل حاجة احنا بنتعلمها في الآخر عشان هي ليها وظيفة، علشان تنشر. التعليم من أجل الخير، التعليم من أجل نشر الخير، التعليم من أجل عمارة الكون، وليس التعليم من أجل إن أنا أحفظ حاجة ملهاش لازمة أو كذا. طيب الملمح الثاني هو إنه بيسموها بالمصطلحات الحديثة تمكين المجتمع وإشراف المجتمع على التعليم، بما يحقق قوة للمجتمع وبما يحقق درجة من درجات التكافل الاجتماعي. يعني في التعليم من المنظور الحضاري الإسلامي كان طول الوقت المجتمع حاضر. يمكن لو في محاضرة من المحاضرات، لو في دكتور إبراهيم غانم هو متخصص في موضوع الأوقاف، يعني عنده كنوز ممكن يقولها لنا في موضوع الأوقاف وعلاقة الأوقاف بكل المجالات. علاقة الأوقاف بكل المجالات، علاقة الأوقاف بالتعليم، علاقة الأوقاف بالاقتصاد، علاقة الأوقاف بالتجارة، علاقة الأوقاف حتى كان في حاجة اسمها يقول لك وقف الخيل المسبلة، يعني اللي هو الخيل اللي عجز وكبر في السن، فنعمل وقف خلاص ما بقاش يقدر ان هو يقوم بوظائف، ولا يعرف يحارب ولا يعرف يجر ولا يعرف يشيل، فهو قاعد كده لحد ما يموت. فتيجي ناس تعمل وقف يصرف على الايه؟ على الخيل المسبلة دي لحد ما المسبلة السين الزيت.
الوكيل. اختار الحق. حسبي الله ونعم الوكيل. مش هقدر اقول اكتر من كده. تمام. وكان في من الاوقات مثلا وقف النساء الغاضبات. يعني واحده ست كده مقموصه من جوزها، يعني مش عايز تغير جو، فعاملين بيوت للنساء الغاضبات تروح تهدي جو شويه بدل الطلاق. يعني هي الفكره ان هو مش بيشجعها على انها تنفصل عن زوجها، لا هي بتهدي اعصابها شويه في بيوت الغاضبات ده علشان تقدر ترجع تاني وطبعا اكيد كان بيبقى في اخصائيين اجتماعيين بيدرسوا الحاله وبتاع عشان الدنيا ما تبقاش، وفي اسباب والحكايه ما بتبقاش مفتوحه قوي لانها لو اتفتحت هيبقى. فاحنا عندنا تاريخ قوي جدا في فكره الاوقاف، دور المجتمع او دور الاوقاف في رعايه التعليم. وده خلى حتى تدخل في تفاصيل كثيره، يعني مثلا الانفاق على المسجد، او احنا قلنا ان هو مرتبط بالمسجد والانفاق على ترميمه والمرافق الموجوده فيه والاجر بتاع المعلم، حصص يقول لك ايه، الخبز واللحم على المدرسين وعلى الطلبه، المصروف الشهري اللي بيتاخد من الطلبه، مكان السكن للمغتربين اللي بييجوا يقيموا في هذه البيوت. التأمين الصحي، كان في حاجه اسمها التأمين الصحي اللي بتصرف عليها الأوقاف الإسلامية أو المجتمع. إنه في طبيب، في حاجة اسمها الطبيب بتاع المدرسة، الدكتور بتاع المدرسة، عيادة المدرسة، وبعد كده بيصرف أدوية، فالأدوية دي بتعطى مجانا أو كذا. كل ده كان بيشرف عليه المجتمع فيما يسمى تمكين المجتمع، علشان ما تبقاش السطوة أو السلطة في يد الدولة، علشان يبقى التعليم يحتفظ بدرجة من الحرية وما يبقاش مرتبط بحاكم راح حاكم جه. علشان كده كان في العصور الذهبية كان التعليم بينمو ويزدهر ويستقر حتى لو كان في دولة رايحة ولا دولة جاية، لأن التمكين المجتمعي كان بيسمح بهذا. ومن الملامح برضه الأساسية إنه هذا التمكين كان بيؤدي شكل أشكال التكافل. يعني كان المدرس ياخد اشتراكات من الأغنياء، علشان يتعلم بيها الفقراء. انتوا عارفين حضراتكم النظرية الرأسمالية بتقول إيه في التعليم؟ الجماعة الرأسماليين درسوا لقوا إحنا عايزين عبد الرحمن يتعلم علشان نستفيد منه. هم الرأسماليين بيفكروا في كده، عايزين عبد الرحمن يتعلم علشان نستفيد منه، وعلشان يعني لو ما اتعلمش يمكن يبقى بلطجي يعرض الامن بتاعنا للخطر، فعلى الاقل لو ما استفدناش منه يعني. فقعدوا درسوا ايه التعليم اللي يؤدي الى ان المجتمع يستفيد من عبد الرحمن، لقوا ان هو التعليم الاساسي. اما التعليم ما بعد الاساسي فساعتها اللي بيستفيد هو عبد الرحمن اكتر من الدوله. فخلوا انه التعليم الاساسي في الغرب كده، في الغرب التعليم الاساسي مجاني، والتعليم الجامعي في الدول الرأسمالية فلوس كتير جدا، والناس تدخل بقى بسكولرشيبس وحاجات زي كده. ممكن من مرة في الأخير يعني بنتكلم عن مجانية التعليم. مجانية التعليم. في حالة الأوقاف الإسلامية وفي حالة المجتمع ممكن، فالتعليم متاح للجميع، وهذه الأوقاف بتنفق على الجميع حتى يحصل، وكل حسب تفوقه. الفكرة هنا إنه مين اللي حابب أو مين اللي عايز. ودي حاجة بالمناسبة برضه خلينا أشاور عليها بالمرة. فكرة، أو لا خلينا أقولها في المنهج الجاي عشان تفصيل أكتر. طيب امتى ده اتكسر؟ برضه لما احنا بنتكلم عن الانكسارات. طبعا كان في عبر التاريخ كان في انكسارات دايما، محاوله من الدوله للسيطره. يعني مثلا الازهر طول الوقت على مدار التاريخ في محاوله من الدوله للسيطره على الازهر، لانه برضه ده ملمح من الملامح، بما انه
يعني او حاجه متعلقه بهذا الملمح، بما ان التعليم مرتبط بتمكين المجتمع ومرتبط بالتكافل الاجتماعي ومرتبط بقوه المجتمع، فبالتالي نقدر نستنتج ببساطه انه كان طول الوقت مرتبط بالاستقلال الوطني وطول الوقت مرتبط بحركات المقاومه. وبالتالي المؤسسات التعليميه طول الوقت هي مؤسسات مصدر لحركات المقاومه. عشان كده الناس بتيجي دلوقتي اول حاجه بتنشن عليها ان هو ايه، يوقف الحركات الطلابيه. فهي ده دور من الادوار الاساسيه في المؤسسه التعليميه، مش بتتعامل في اوقات الفراغ. يعني مؤسسه الازهر كان ليها دور زي ما احنا عارفين في مقاومه الحمله الفرنسيه وفي ثوره 19 وفي يعني على مدار التاريخ. المؤسسه التعليميه ليست كما هي الان، هي في الاخر جزء من نسيج المجتمع، في تمكين المجتمع بيصرف عليها من خلال الاوقاف، وهي بتحمي المجتمع من خلال حركات المقاومه والاستقلال، وهكذا. فده جزء برضه من المنظور الحضاري. برضه عودة للشيخ محمد عبده. محمد عبده لما بص لقى انه في يعني احتلال، يعني شكل من اشكال الاحتلال الثقافي او كذا او كذا، اول حاجه فكر فيها هي ايه؟ هي كانت التعليم. لان هو في ذهنيته كده، هي في هذه الذهنيه، في ذهنيته هذا المعنى، ان التعليم ده تجلي من تجليات المؤسسات التعليميه، هي تجلي من تجليات تمكين المجتمع وقوته وحركات المقاومه والاستقلال. وده برضه دور الناس بتوع الاكاديميه. كيف يمكن ان تقوم المؤسسات التعليميه في ضوء منظور حضاري لان تكون جزءا من حركات المقاومه والاستقلال؟ كيف يمكن ان يرسم المجتمع او كيف ينعكس تمكين المجتمع على النهضه العلميه والنهضه التعليميه؟ طبعا زي ما قلت برضه من نص دقيقه انه الانكسارات حصلت عبر التاريخ كثيرا، وكان في محاولات لكسر الازهر ثم كذا ثم كذا ثم كذا، لكن احنا جينا الارض بقى في عهد عبد الناصر. لان عبد الناصر عمل حاجتين لطاف قوي. خلى شيخ الازهر موظف في الدوله، موظف يعني يقولوا له تعالى يمين يجي يمين وتعالى شمال يجي شمال، هو موظف. ولغى الاوقاف. جنون يعني. تخيل الاوقاف اللي هي المفروض ان الناس بتجمع فلوس وبتشرف على توزيع هذه الفلوس على سين او صاد او عين اللي بما فيهم التعليم. يجي حد يقول لك لا، طب بصوا يا اولاد انتوا بقى عليكم تلموا الفلوس وانا اللي عليا اصرف. جنون. يعني كان في برضه في حاجه من ضمن الحاجات اللي درسناها في المواطنه، حاجه او في المشاركه حاجه بيسموها هارت لادر. معلش بقى سامحونا يعني. بيقول لك المشاركه دي 8 درجات. انا المسؤول وانتوا الشعب. تمام؟ ده بينعكس على التعليم بالمناسبه، احنا درسناها في التعليم، المشاركه ما بين المدرس والطلبه. قد ايه هم بيشاركوا مع بعض في اختيار لون الدهان بتاع الفصل. فيقول لك اقل درجات المشاركه ان يبقى في شخص هو طول الوقت اللي بيخطط وبيشوف ايه وبياخد القرارات وكذا، والناس التانيين دول بيشاركوا على مستوى الايه؟ على مستوى التنفيذ. هو الراجل اللي اختار لون الدهان بتاع الفصل، مدرس والاداره المدرسيه، تقول الولاد يلا يا ولاد بقى عندنا فقره المشاركه المجتمعيه. وفي حاجه في التربيه والتعليم اسمها حاجه مضحكه كده، اسمها المشاركه المجتمعيه. طب يا ولاد احنا ادي ايه وهنكتب بقى ايه؟ هنكتب ايه على البتاع؟ هنكتب العلم نور مش عارف العلم يرفع لا ما اعرفش ايه ويخفض. يلا يا ولاد شاركوا. تكتب بقى المدرسه ان هي ايه؟ حصل مشاركه. ده الدرجات السفلى من السلم، ان في حد هو اللي معاه الباور وهو اللي معاه التمويل وهو اللي بياخد القرار وهو اللي بيخطط، والعيال غلابه يعني ايه؟ والدرجات العليا من السلم هي الشراكه على مستوى او التشاركيه على مستوى كمان اتخاذ القرار. يعني في تجربه من التجارب الناجحه دايما بيتكلموا على امريكا الجنوبيه ان هي من الدول الناجحه في مجال التعليم، انه بيخلي اولياء الامور يشاركوا الاداره المدرسيه في اتخاذ القرار. يعني الشراكه هنا مش مثلا ايه تبعت ظرف مع الاولاد
هخلي بابا وماما يحطوا لنا في الظرف ده 100 جنيه علشان ده هنا دي مشاركه على مستوى التنفيذ وتلقي الاوامر. لا، ده هناك ولي الامر بينتخبوا حد من مجلس الاباء يبقى جزء من اداره المدرسه، ومن حقه ان هو يرفض الناظر، ومن حقه ان هو يعين حد. تعديل المناهج. طب ده اكيد، وعليه مسؤوليات، عليه ان هو يشارك في جمع تبرعات من اجل تطوير المدرسه، الغرم بالغنم زي ما بيقولوا عندنا في الفقه. فهي يعني حسب المنظور الحضاري الاسلامي اللي كان في العصر الذهبي، انه كان طول الوقت كان في تمكين حقيقي للمجتمع، وكان في شراكه حقيقيه من المجتمع في اداره مؤسسات التعليم، هي تجمع لها فلوس وتصرف عليها، وفي نفس الوقت المدارس دي او المؤسسات التعليميه او الجامعات او الازهر او كذا بيشارك في حمايه المجتمع من الطغاة او من الطغيان، او كان جزء من حركات الاستقلال الوطني. وزي ما قلنا قبل شويه انه ده انكسر على مدار التاريخ، كان في انتصارات وانكسارات، لكن الضربه القاضيه كانت لما في عهد الميمون انه الاوقاف الغيت، فاصبحت الشراكه بس على مستوى لموا لي فلوس وانا اللي هصرفها، وعبد الناصر حول شيخ الازهر الى مجرد موظف. ده سؤال الناس الاكاديميين، كيف يمكن ان يعود يعني هذا الدور للمؤسسه التعليميه من منظور حضاري؟ المنهج الثالث، وده اللي يعني الحاجات الغريبه جدا، يعني في المنظور الحضاري هناك إعلاء من شأن العقل ومن شأن التفكير مع الإقرار ببشرية هذا العقل، وإن اجتهاداته محل خطأ أو صواب. فإحنا حاجتين كده يبدوان عكس بعض، لأن هو بيسمح للعقل إنه ينطلق، لكن في نفس الوقت هو مش بيعبده. حد حضراتكم قريتوا رواية ولاد حارتنا؟ رواية ولاد حارتنا بتاعت نجيب محفوظ هي بتتكلم على ده، على فكرة الصراع ما بين العقل أو العلم وما بين الدين، وفي الآخر إن في ناس ألهوا النصوص، وناس ألهوا العقل، وهو حسب رؤية نجيب محفوظ إن ولا ده صح ولا ده صح، ولا صح إن أنا أأله العقل البشري وأأله العلم وأدي له صفة الكهنوت، ولا صح إن أنا أعزله أو ألغيه خالص. أنا واضحة ولا يعني؟ طب أنت فهمتي إيه؟ طب ولا أقول تاني؟ يعني موقع العقل من الإعراب في المنظور الحضاري، موقع العقل من الإعراب ما بين، حلوة بتحبوا أنتوا الأسامي اللي هي الأسامي الأكاديمية، العقل في المنظور الحضاري ما بين الإهمال وما بين التقديس، يعني إن الناس تهمل العقل خالص وتلغيه، وناس تانية تعتبر إن العقل ده مقدس. الشيخ محمد عبده بيقول إن هناك نوعان من التعليم، هناك تعليم العقل والوجدان، وهناك تعليم الأذن والذاكرة، اللي هو خد ده احفظه، خد ده مش عارف ايه، لو جالك السؤال فيه بتاع ده هو ريست يبقى مايند بالطرح، لو جالك السؤال فيه معرفش ايه يبقى جنب. ده تعليم الأذن والذاكرة. في المنظور الحضاري هناك إعلاء من شأن العقل والتفكير والوجدان. طبعا انتوا حافظين اكتر مني الايات اللي بتتكلم عن الفكر والتفكير والتفكر عايز اقول حاجه هنا بس برضو، يعني انا هجيب مثال هجيب امثله فقهيه. يعني كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيطلع زكاة الزروع في التمر والزبيب، فجم الصحابة بعد كده والناس الولاء عملوا عقولهم، فقالوا هو كان بيطلع الزكاة في التمر والزبيب، يبقى نقدر نستنتج من ده ان هو كان بيطلع الزكاة في كل مقتات والضخم.
اي حاجه بتتاكل بتتحوش قياسا على الايه؟ على التمر والزبيب. فبداوا يطلعوا الزكاه، زكاه الزروع، على التمر والزبيب والبر والشعير والحمص والارز وكذا وكذا. طيب هم لما جم مصر هنا بصوا لقوا انه من الزراعات المشهوره في مصر اللي بتدخل للناس دخل كبير قوي زراعه القطن. تخيل بقى يكون حد زارع نص فدان رز يطلع عليه زكاه، واحد زارع 100 فدان قطن ما يطلعش عليه زكاه، عشان القطن ما هواش ايه؟ معاه فبيتخزن بس ما بيتاكلش. فالناس فكرت قالت لا، يبقى الزكاه في كل ما فيه نماء. يعني ولغوا القاعده اللي قبل كده. هو طول الوقت بيفكر، هو في حاله تفكير طول الوقت، هو طول الوقت عمال بيفكر. لكن يعني جزء من الهم اللي احنا عايشين فيه انه هي الناس طول الوقت حافظه مش فاهمه. يعني هي طول الوقت الناس شايفه نص وشايف ان هو الشطاره او ان هو يبقى مسلم اكتر او يبقى قريب من ربنا اكتر. لو لا، القصه مش كده. هي طول الوقت النصوص، طول الوقت التعليم، طول الوقت يحث على التفكير. طول الوقت التفكير في ان انا استخلص البذره او الكونسبت، التفكير في ان انا ادرس السياق، التفكير في ان انا ازاي ازرع هذه البذره في سياق جديد، التفكير في ان انا ازاي اطور السياق، التفكير في ان انا ازاي اطور المفهوم. طول الوقت بيفكر. مفيش حاجه معلبه، مفيش حاجه معلبه، مفيش حاجه معلبه جاهزه كده. ايه بص بقى، خد هو ده الايه، خد شويه دول بقى المشروع الاسلامي. يعني لا، الحكايه مش كده. وما يناسب هنا قد لا يناسب هنا. وتاني برضه بنرجع لشغله الناس الاكاديميين. شغله الاكاديميين ازاي ان هو يحط النظريه او ان هو ينظر فيصنع يعني رؤيه نابعه من ذاته ونابعه النماذج هنا كتيرة جدا. النماذج هنا كتيرة جدا. هل يا ترى لو حبينا نعمل التعليم من منظور حضاري هو تعليم يعلي من شأن العقل، كيف؟ كيف يمكن أن يتم هذا؟ وهي العوائق اللي ممكن تبقى في طريقه؟ وإلى أي حد يمكن العقل أن يتدخل؟ وإلى أي حد العقل يحتمل النص؟ وماذا يحدث إذا، وهنا دي برضو من ضمن الحاجات اللي هي النواتج اللي ناتجة عن ده. من النواتج اللي ناتجة عن ده إن إحنا إذا استرجعنا المنظور الحضاري بتاعنا هنلاقي إنه أكثر، يعني في أكثر العصور الذهبية يعني ازدهارا كان هناك احترام شديد للاختلاف. يعني في أكثر العصور ازدهارا هي أكثر العصور احتراما للاختلاف. ليه؟ لأن أنا بشغل عقلي فبوصل لنتيجة، حضرتك بتشغلي عقلك فبتوصلي لنتيجة، فأنت بتحترمي احتراما لعقلي واحتراما لكرامتي الإنسانية، تحترمي النتيجة اللي أنا وصلت لها، وأنا احتراما لعقلي واحتراما لكرامتك الإنسانية بحترم النتيجة اللي وصلت لها، اللي أنت وصلت لها. كل واحد فينا بيطبق على نفسه اختياراته مع احترامه الكامل. ويمكن لو رجعنا حتى تراثنا تلاقي معرفش الإمام مين لما كان بيروح البلد بتاع الإمام التاني اللي هم عندهم بيحطوا على راسهم طاقية ساعة الصلاة، مع ان ده مش رأيه، كان تلاقيه ان هو يعني يعمل ده احتراما للشخص الآخر، او حتى لو ما التزمش برأيه هو على الأقل متقبل متفهم، لان في الاخر ده بروسس ناتج. هو بالمناسبة هو التراث كله والحضارة كلها بالمناسبة هي نتاج للعقل البشري بالمناسبة، يعني فهي مش مقدسة. هي ناس حاولت انها تستلهم من مبادئ الكبرى للشريعة، تستلهم هذه المبادئ وتطبقها بما يناسب زمانها ومكانها. فهو في الاخر هو جهد بشري، في حد تاني بذل جهد بشري طلع بنتيجة تانية. ونشوف وننزل الاثنين على الارض ونشوف مين فيهم اللي هيجري ومين فيهم اللي هيثبت ان هو الانسب. طول الوقت الحاجة الانسب هي اللي بتثبت نفسها. في قصة انتوا اكيد سمعتوها قبل كده 3000 مرة، قصة لا يصلين احدكم العصر بخمار قريظة. حد ما سمعهاش؟ انا بس اللي سمعتها. طيب لا انتوا عارفينها، بس يمكن انا لما احكيها انتوا هتتذكروها. اللي هي فكرة انه الرسول صلى الله عليه وسلم، انتوا عارفين انه في غزوة الاحزاب
اليهود بني قريظه نقضوا العهد وفتحوا الظهر، يعني كشفوا ظهر المسلمين ان هم فتحوا الحصون بتاعتهم للاحزاب. فبعد الرسول صلى الله عليه وسلم انتصر في الاحزاب والناس لمت خيامها ومشيت، هذه القبائل 10,000 واحد، فهو دلوقتي الدور على مين؟ على بني قريظه. فالرسول قال لهم جمله واضحه جدا: لا يصلين احدكم العصر الا في بني قريظه. يعني احنا دلوقتي الظهر، العصر بيتصلى في بني قريظه. كلام واضح. فهم رايحين في الطريق مش عايزين يصلوا العصر، العصر اذن مش عايزين يصلوا العصر، والعصر وقت العصر عمال يمشي عمال يمشي عمال يمشي لغايه ما بصوا لقوا المغرب خلاص هيأذن. يا جماعه طب نعمل ايه؟ فبقوا فريقين، فريق يقول لا هو الرسول قال تصلوا العصر بني قريظه يبقى نصلي العصر بني قريظه. المغرب ادن، العشاء ادن، يا رب رمضان جه، يعني ايه اللي حصل؟ هنصلي العصر بني قريظه. وفعلا المغرب اذن عليهم وصلوا العصر بني قريظه. المجموعه الثانيه قالوا لا احنا، هو كان يقصد سرعوا، يعني كان يقصد اسرعوا، فبالتالي اهو احنا بنسرع، لكن اللي حصل ان العصر المغرب هيأذن علينا فهنصلي هنا. الملفت للنظر ان هم لما رجعوا للرسول عليه الصلاه والسلام ان هو لم ينكر على هؤلاء ولم ينكر على هؤلاء. في الاخر اقر ما فعلوه، يقولوا اقر ما فعلوه. في الاخر هو العقل، يعني كل واحد فيهم اعمل عقله بالطريقه اللي هو شايفها انسب للسياق او كذا. فالمنظور الحضاري يشجع اقصى تشجيع على استخدام العقل، والناتج عن ده ان هيحصل اختلافات، والناتج عن ده ان احنا لازم نحترم هذه اختلافاتنا بالدرجات المختلفه بقى، ان لم يكن يعني الاقتناع فعلى الاقل التفهم. يعني انا الجمله اللي احنا بنحب نستخدمها يقول لك انا متفهمه انت عملت كده ليه، يعني انا متفهمه وجهه نظرك ايه، بس هي الحقيقه انا مش مقتنعه بيها. والسؤال برضه اللي بنساله في كل مره، متى كان ينكسر استخدام العقل في المنظور الحضاري؟ معرفش، هي حلقه مفرغه. هل يا ترى لما بيحصل اضمحلال بيتوقف استخدام العقل، ولا توقف استخدام العقل هو اللي بيحصل مع الاضمحلال؟ لكن في الاخر هم مرتبطين في بعض، لان في اوقات الاضمحلال كان يعني مثلا لما نيجي نشوف المصحات العقليه تلاقي ان في عصور الازدهار الاسلامي تلاقي ان المريض النفسي بيتعمل له مستشفى، والمستشفى دي فيها حديقه وفيها اماكن للترويح وفيها معرفش الممر شكله عامل ايه وفيها شجر ايه وفيها ورد ايه. علاج المرضى اللي احنا يعني اول حد يعمل لما كانت اوروبا بتروح جايبه المريض خرماله دماغه ومطلعه حته من الفرونتال لوب علشان تجيب له حاجه بيسموها ابثي. المريض هايج وبتاع وكده، يروحوا عاملين ايه؟ يروحوا خارمين له دماغه ومطلعين حته معينه فصل من الفرونتال لوب، فالمريض يبقى عامل كده اللي هو كان هايج وكان كذا. في نفس الوقت ده اللي احنا كنا عاملين هؤلاء المرضى العقليين مستشفيات بحدائق بعنابر بطعام بكذا بكذا بكذا. واعمال العقل ازاي ان انا ممكن ان انا هذا المريض العقلي او هذا المريض ازاي ممكن اوفر له اكتر رعايه ممكنه. طب ازاي ممكن اجرب؟ يا ترى لو غيرت البيئه، يا ترى لو غيرت المنظر، يا ترى لو غيرت المكان حد ممكن تحسن؟ واعمل العقل. في اوقات الانحصار وفي اوقات الاضمحلال تلاقي التعامل مع نفس المريض العقلي ده، مريض السكيزوفرينيا، بيقول لك اصل معمول له عمل، تعالى نروح بقى عند الشيخ عشان ايه يطلع له الجني اللي جواه ونعمل له زار. هو نفس المريض، نفس مريض الفصام، نفس مريض الشيزوفرينيا اللي بيشوف هلاوس وضلالات، هو نفسه في عصور الازدهار. ازاي انه احنا بنعمل عقولنا لتوفير افضل خدمه صحيه له، وبنعمل عقولنا يا ترى المرض ده سببه ايه؟ ويا ترى هي ماده كيميائيه زياده ولا يا ترى كذا؟ الا في عصور الاضمحلال بنلغي عقولنا تماما وبنلغي التفكير تماما ونقول لا اصل ده سحر، اصل معمول له سحر. وتقدر تستنتج ببساطه من شكل الكتب اللي موجوده قدام المساجد احنا فين؟
كل ما تلاقي كتب السحر وكتب الجن وكتب العفاريت كل ما تلاقي نسبتها اكتر، بينما الكتب التي تدعو الى اعمال العقل هي الاقل، كل ما تعرف ان احنا متخلفين، ان احنا في القاع، ان احنا في القاع. فده سؤال للناس الاكاديميين، ما هي، محتاجين نعمل بحث كيف يمكن، ما هي يعني اكثر السبل او اكثر الوسائل التي تشجع على استعمال العقل في مجال التعليم، وما هي العوائق التي تعوق دون ذلك، وكيف يمكن ان نطور هذا. وخلينا اقول برضو ان الملمح ده يعني حاجه برضو اقولها بسرعه، ان في اوقات الازدهار كان مرتبط برضو بدرجه من درجات الحريه. هو لا يعمل عقله الا حر على فكره، وده برضو عنوان بحث، ارتباط اعمال العقل بالحريه الى اي حد، لا يستطيع ان يعمل عقله الا حر. لذلك دلوقتي الغرب لما تقدموا عاملين حاجه اسمها ايه، يقول لك ايه، الفري فلور ابروتش، واحنا نروح بقى هناك عندهم نتعلم منهم. والفري فلور ابروتش، ايه الفري فلور ابروتش ده؟ ان هو بيجي في الحضانات يجي احكي لكم على حاجه، يعني بما ان انتوا نمتوا خلاص احكي لكم على حاجه صح شويه. واحده يعني اعرفها عايزه تعمل حضانه يعني حاجه انترناشونال، فراحت جابت قاعه زي القاعه دي كده مفتوحه، وبتعمل هنا في كورنر الارت او الفنون، الكورنر ده بتاع العربي، الكورنر ده بتاع الحساب، والكورنر ده مثلا بتاع الايه الانجليش. ويجوا الولاد الصبح الحضانه ففي حريه، فيجوا الولاد حابين ان هم يقعدوا دلوقتي في كورنر الايه الفنون، يقعدوا بعد شويه زهقوا من الفنون، يروحوا يلاقوا ان الراجل بتاع الحساب بيعمل العاب وبتاع، يروحوا رايحين لكورنر الحساب. ده نوع من الحريه. رقم واحد بيساعد كل واحد ان هو يعرف ايه الماده الاقرب ليه. افرض انا من الاول ما بحبش الحساب وبيقول لي ادبيه، هتلاقيني طول الوقت قاعده عند كورنر العربي، وبما ان احنا في منظورنا الحضاري ما بنتعلمش حاجه مالهاش لازمه، ايه لازمه ان انا اتعلم حساب وانا مش هشتغل فيه يعني، او اتعلم مراحل متقدمه من الحساب وكذا. ف يعني مره كنت بحكي قدام حد بقول صوروا الجماعه الاجانب عندهم علمونا حاجه اسمها الفري فلور ابروتش، وان هم بيسيبوا الولاد سوري معلش ما كملتلكوش القصه بتاعت الست بتاعت الحضانه. فجت الست بتاعت الشؤون الاجتماعيه علشان تديلها الايه التصريح بانها تعمل الحضانه دي في مصر هنا. فالست الموظفه بتاعت الشؤون الاجتماعيه دخلت بصت لقيت الحضانه ايه، فبصت الست اللي هي المديره قالت لها هي مال الحضانه كده سايحه ومايحه. قالت لها ده فري فلور ابروتش. لا انا عايزه احضان، انا عايزه احضان كده يعني، انا بيجي احضان. ماشي دي مثلا دي اوضه مش عارف ايه، دي اوضه ايه. المهم الست يعني عشان تتحايل راحت عامله حيطان ازاز علشان تحس ان الازاز برضه ايه شكل. فانا بحكي يعني انه يا جماعه الجماعه الاجانب عندهم الفري فلور ابروتش، واحنا محتاجين ان احنا في مدارسنا نعمل نهضه. حد خبطني كلمه كده ما اعرفش ازاي بشوف، قال لي يا بنتي طب ما هو الكلام ده كان موجود في جامع الازهر في المساجد الكبرى، فكره شيخ العرب. هم يعني هم عملوه، وفي حاجات كده الخيبه بتاعتنا لسه ما وصلتلهاش يعني، لسه مستمره. فكره الفري فلور دي موجوده في الازهر من 1000 سنه، ان في اعمده كل شيخ قاعد على عمود والطالب حر بيختار الشيخ اللي هو بيرتاح له اكتر وبيفهم منه اكتر. فعايزه اقول في هذا الملمح الثالث انه المنظور الحضاري دايما التعليم مرتبط بالاعلاء من شأن التفكير والاعلاء من شأن العقل، وبالتالي ده بينتج عنه اشياء اخرى، بينتج عنه احترام الاختلاف، بينتج عنه اعطاء قدر من الحريه، لان مش ممكن ان العقل يفكر الا اذا تحرر. الملمح الاخير التنوع الشديد، التنوع في يعني التعليم في مساحة كبيرة من التنوع في المنظور الحضاري.
الفلك والفضاء والملاحة والرياضة والعلوم تنوع شديد. يمكن ده برضه نتج عنه حاجة بعد شوية، إنه بدأت المؤسسة التعليمية بدأ يبقى في مؤسسات أخرى خادمة ليها، بدأ يبقى في مرصد تدمر لو تسمعوا حضراتكم، أو تبدأ تبقى في، واحنا بنعلم الناس الطب يبقى في ديمارستان أو المستشفى، مؤسسات أخرى تؤدي وظيفتها وفي نفس الوقت بتؤدي المهمة التعليمية. طيب لو أنا عايزة أقول برضه، خليني تاني أتكلم بلغة المزاج العام. المزاج العام للتبرعات في مصر نحو إنشاء مرصد، بلاش أقول لكم، إحنا في عندنا مؤسستين تعليميتين في مصر كبار. عندنا مجدي يعقوب، ده مستشفى وفي نفس الوقت هو مؤسسة تعليمية لأبحاث أمراض القلب. وعندنا 57 اللي هو برضه مستشفى وفي نفس الوقت هو مركز أبحاث لمعهد الأمراض. هل توجهات المتبرعين في مصر متجهة ناحية هاتين المؤسستين من أجل الجانب البحثي فيهم أم من أجل الجانب اللي هو يعني خيري أو كذا أو كذا؟ ده سؤال. كل ما كان فيه يعني تنوع ورحابة، وأيهما إسلامي أكثر؟ مين يقول؟ أيهما إسلامي أكثر؟ أيهما حضاري أكثر؟ بناء معمل أو بناء مرصد أم بناء مسجد؟ أنا كتير أوي بتيجي من قرية فقيرة جدا وأرجوك اتبرع للمسجد مش كده حاجة تضحك. وأنا بسافر رايح جاي على طريق الصحراء الاقي واحد واقف في نص الطريق تبرع لي بناء المسجد. ده سؤال حساس جدا. أيهما إسلامي أكثر؟ أيهما أكثر حضارة؟ أيهما أقرب للمنظور الحضاري؟ بناء مسجد أم بناء جامعة بجد يعني؟ إذا كانت الجامعات زبالة زي بتاعت دلوقتي يبقى كلاهما بقى مش إسلامي. ممكن تكون على فكرة ممكن برضو الناس الأكاديميين يوصلوا لده. ممكن الناس الأكاديميين يقولوا إيه؟ يقولوا والله إحنا لما بنحط فلوسنا في الجامع إحنا متأكدين إن هي يتعامل بيها جامع، لكن أنا معرفش إذا أنا حطيت فلوسي في مدرسة أو إذا عملتها في جامعة أو إذا عملتها في معمل، أنا مش عارف الفلوس هتروح فين. يمكن نكتشف بعد شوية كده الناس الأكاديميين زي حضراتكم يكتشفوا من أبحاثهم إن الناس فاهمة كل حاجة، بس هي المشكلة مشكلة ثقة مش مشكلة فهم. يعني إيه سبب السلوك الغير إسلامي في مصر في التبرعات؟ هل هو سببه عدم الفهم؟ ولا هو سببه الناس فاهمة بس مش واثقة؟ هل هي أزمة فهم أم هي أزمة ثقة؟ محتاجين نعرف. وإذا كانت أزمة فهم تتصلح إزاي؟ وإذا كانت أزمة ثقة تتصلح إزاي؟ أنا عارفة إن أنا قطعت على حضراتكم، بس خليني أختم إنه باللي بدأت بيه، إنه إذا حبينا إن إحنا نتكلم على اللي أنا قلته النهارده ده يعني ملامح عريضة، علامات كبرى، لكن هو في الحقيقة إحنا محتاجين نبدأ الشغل اللي الناس بدأوه. كلية سياسة واقتصاد من ربع قرن فيما يخص العلوم السياسية، محتاج إن هو يبدأ كمان في مجال التعليم ومحدش اشتغل. يعني إحنا بنستسهل نعمل حاجة من اتنين، يا إما بنستسهل نروح مستوردين من بره، يا إما نروح مطبقين الإسلامي بسياقه القديم، وكلاهما جريمة. وأعتقد إنه من أحد أسباب تعثر المشروع الإسلامي هو إن هو بيعمل كده. المشروع الإسلامي أو النموذج الإسلامي إذا جاز التعبير هو فاشل في السودان، فاشل في السعودية، فاشل في أفغانستان، فاشل في كل حتة، لأن هو طول الوقت بيروح جاي يستدعي النموذج الحضاري القديم بيحاول يسقطه على سياق مش سياقه، يا إما بيروح ملقط حاجات من النموذج الغربي يروح مقسمها يعني مظبط كفايه، وكلاهما كارثة. وفي الآخر الكورة في ملعب الأكاديمي، إن هو إزاي ينظر منظور إسلامي، منظور حضاري في مجال التعليم، إزاي ينظر بجد من غير ما يرتكب الخطيئتين دول، خطيئة استدعاء
القديم بسياقه الذي لا يناسب السياق الحالي، وخطيئة استيراد ثم محاولة أسلمة ظاهرة. أشكركم جدا وبعتذر إذا كنت استطعت الموضوع. أنا ما عرفتش اسم حضرتك. ما عرفتش اسم حضرتك. إيه؟ كريم. كريم. ربنا يزيد الكرم كده إن شاء الله. كنت عايز اسال سؤال، هل الفتره الجايه المفروض بعد كده يكون استثمارنا في الانفورمال education؟ يعني هل المفروض ان احنا كمجتمع دلوقتي نوجه كل طاقتنا نحو حاجات زي الانفورمال education، ولا نبتدي نستثمر في حاجه نصلح المنظومه التعليميه؟ يعني كده افقد الامل في المنظومه التعليميه الرسميه عشان الدوله متحكمه فيها، ولا ممكن تتصلح؟ ولا هيبقى الاوبشن الاحسن ان انا حاجات زي اللي هي طبعا زي اديوكيتني مثلا ابجد احنا يعني الديبيت ده حصل كتير بينا، ومن وجهه نظر يعني في مجموعه يعني مش عايز اسميها جماعه علميه، يعني لن ترقى الى درجه انها جماعه علميه زي سياسه اقتصاد، بس زي ما بتقولي شله كده بنتقابل نقعد نتخانق مع بعض كل شويه. اللي واصلين له ان احنا المنظومه الموجوده حاليا لاسباب سياسيه، لاسباب كتير، الاقتراب منها يكاد يكون مستحيل، لان هي تلوثت، ويعني الاقتراب منها يكاد يكون حاليا مستحيل. وكمان مرتبطه بشبكات مصالح ومين اللي بيطبع الكتب، يعني هي سلاطين. فالفكره اللي احنا بنفكر فيها هي انه ازاي نعمل ما يسمى التعليم الموازي. فكره التعليم الموازي في فكره كانت اتعملت في امريكا اسمها educate me. سوري انت اسمها تيتش امريكا، تيتش بالظبط، اسمها تيتش فور امريكا. ازاي ان احنا نحرك المجتمع، وازاي ان احنا نرجع تاني ندور دروس المجتمع، بحيث ان هو يرجع تاني يبقى له شكل من اشكال المشاركه في موضوع التعليم. طبعا ده محتاج تغيير كتير من القوانين. ده اللي احنا نحاول نضغط بيه، نحاول نضغط بالقوانين بحيث انها تسمح لنا بان احنا نعمل هذا الشكل من اشكال التعليم الموازي. تمام؟ بعد شويه هيبدا الشكل ده يتضخم ويكبر، والشكل الاولاني ده حاجه من اتنين، يا اما بقى ايه يجيله شوطه يعني يا اما الناس تهرب منه وتروح رايحه على ده. يعني مثلا قعدنا حتى حطينا عشرات الافكار في موضوع حتى سميناه تيتش فور ايجيبت، ان ممكن ان الناس اللي موجوده في المساكن، منطقه سكنيه مزدحمه، ياخدوا سطوح العماره ويعملوا سطوح العماره دي يقفلوه ويعملوه اماكن تعليميه، وممكن الناس الطلبه اللي ساكنين في العماره او الحديث التخرج اللي شايفين في نفسهم قدر من الموهبه على ان هو يعلم الاولاد ويعمل لهم اكتيفيتيز، هتقلب على فلوس تقويه. ما هي الفكره كده بقى، ازاي انه يبقى فيه زي كونسل او ان يبقى فيه مجلس اعلى يعمل زي ايزو للاماكن دي، ويعمل كرايتيريا للمدرس، ويعمل شروط كمان للمكان، شروط صحيه وشروط كذا وشروط كذا. هو ما هو انا تاني برضه عايزه اقول لك احنا متاخرين في التنظير ومتاخرين كمان في التطبيق. والمشكله ان احنا طول الوقت منشغلين دايما، يعني يا اما الصراعات السياسيه شغلتنا قوي ده طبيعي، يا اما منشغلين في الدين بمعناه المباشر، ان احنا نروح نعمل تحفيظ قران ما اعرفش ايه. يمكن لو هدينا كده وعقلنا وبدانا نركز تاني في المجال ده، تتكون هذه الجماعه العلميه، مش قصدي جماعه، مش قصدي حاجه والله ويتكون هذا التيار ويتكون هذا الاتجاه للتعليم الموازي. يعني هذا ما توصلنا اليه. تعالى نسيب هذه المنظومه بعقدها، وتعالى نعمل ما يمكن ان يسمى بالتعليم الموازي، ولكن يظل العائق هو القوانين. فلازم الاول القوانين تتحرك علشان تسمح لنا. ازاي نقارن التعليم الموازي من غير ما بعد كده يتحول تاني ياخد بالزبط. نفس شكل المؤسسه؟ بالظبط. هي بصي هقول لك حاجه، الشهادات ما ساهمتش شهاده او 100 درجه. بالظبط. هي حصلت يعني هي حصلت، هي مش مستحيله، يعني هي حصلت وبتحصل. فكره ان الناس تطور تعليمها مش بدعه، يعني محتاجه حد عنده اراده، محتاجه حد متخصص، محتاجه حد مبدع،
ومحتاجه حد عنده صبر وطولة بال، شويه حاجات سهله كده يعني بسيطه يعني. اتفضل. وانا بس يعني اولا يفوزني على يعني تماسك هذه المحاضره وروعه القائده ويعني كثير من الاشياء المتميزه في المحاضره. بس عايز اسال السؤال الاول حضرتك يعني استعرضتي عددا من النماذج الاسلاميه وقلت السعوديه والسودان والى اخره. هل التعليم في تركيا يعطي ملمحا مختلفا؟ هل تركيا نموذج اسلامي؟ هذا السؤال الاول. السؤال الثاني في الواقع انا يعني حضرتك بتتكلم عن الملمح الثالث اللي هو العقد بين التقديس والاهمال. اشرت الى موضوع السحر والكتب المنتشره امام المساجد الى اخره. انا الان بس اللي انا حاسه على الاقل من يعني على قد المعرفه المتواضعه يعني انه موضوع الغيب لا يتنافى مع العقل اصلا. يعني هو هل هناك سحر 100%؟ 100%. انا اعرف انه عدد من الاطباء النفسيين يجادلون في وجود هذا الشيء وانه لا يوجد هذا الشيء، بس هو هناك عالم غيب وعالم شهاده وهذا جزء من عالم الغيب. اعتقد العقل مأمور ان يسلم بوجود هذه المساحه. لان مثلا انا لا ارى الله ولا ارى الملائكه ولا ارى الشياطين، لكني اسلم بوجود هذه الاشياء، يعني تاثيراتها موجوده. وموضوع السحر يعني انا اود ان اناقشه مع حضرتك بس نقاشا مش طويلا يعني، بس يعني هو لابد ان يكون نقاشا على الفرق فيبقى يكون هو ممكن اقول لك بعض الخطوط العريضه يعني اتكلم ولا حضرتك؟ هو في تركيا هو في نموذج اللي احنا يعني الى حد ما ممكن يكون ملهم بالنسبه لنا، اللي هو نموذج مدارس فتح الله جولن. فتح الله جولن احد القيادات الروحيه، هو طبعا ربما تكون لينا عليها بعض التحفظات لان هو في الاخر ينتمي للمدرسه الصوفيه، واحنا يعني لدينا بعض التحفظات على المدرسه الصوفيه، فكره الهيراركي وفكره هم يعني ده مش وقت. لكن قصدي الجزء الايجابي في المساله ان هو مش بيغير في المناهج بتاعت المدارس، لذلك هو مدارس فتح الله جولن منتشره في 200 دوله، وفي هنا في مصر مدرسه صلاح الدين يعني. هو مش بيغير في المنهج بتاع الدوله، مش بيغير في الفورمال كوريكولوم. سايب ادرسوا المنهج اللي انتوا عايزينه، اختاروا المنهج اللي انتوا عايزينه، وشغال طول الوقت على النون فورمال والانفورمال. شغال على سلوك المدرس وشغال على البيئه المدرسيه بس. يعني هي المدارس التركيه ما قربتش ناحيه المناهج، عايز خد المنهج اللي انت عايز تاخده. فمناهج البانيا غير مناهج مصر غير مناهج سين غير مناهج صاد غير مناهج عين، بس هو بيحاول يشتغل على النون فورمال او الانفورمال اديوكيشن من خلال سلوك المدرس والبيئه المدرسيه. فهو لا شك ان هو نموذج ملهم. هم مشكلتهم بقول لك ان هم مقفلين على النو هاو بتاعهم، يعني حتى احنا حاولنا ان احنا طب يا جماعه طب قولوا لنا طب بتعملوا ايه؟ يعني هو طبيعه الصوفيه دايما يعني منغلقين او كذا، لكن هو نموذج. الجزء الثاني اللي هو الخاص بالسحر، هقول لك ما يؤمن بيه، وقد يكون صواب وقد يكون خطأ. هو أنا متأثرة بالشيخ محمد الغزالي في المسألة، يعني أنا متأثرة بالشيخ محمد الغزالي. هو حتى له في كتاب من الكتب بيقول بيدخل عليا واحد راجل طويل عريض كده ويقول لي الحقني يا عم الشيخ أنا لابسني عفريت. فهو الشيخ محمد الغزالي يروح شتمه بتاعه ويقول له وانت طويل وعريض كده مش مكسوف جاي تقول انك راكبك عفريت، ده انت يعني انت اللي تركب 600 عفريت. فانا متاثره بمدرسه الشيخ محمد الغزالي، ولما قريت في المساله فهمتها على النحو التالي. انا فهمت انه الشيطان اللي هو نوع من انواع الجن، هو عالم الغيب اللي احنا بنؤمن بيه، لا يملك الا الوسوسه. وان في ناس اللي هم السحره يستطيعوا بشكل او باخر ان هم يتواصلوا مع هذا الشيطان او يتواصلوا مع هذا الجن، فبالتالي يستطيعوا ان هم بتواصلهم معاه يعني يسلطوا هذا الشيطان ان هو يعلي من قدر الوسوسه مع البني ادم ده. والوسوسه بتشتغل على حاجتين، بتشتغل على الالحاح وبتشتغل على الايحاء. يعني هو طول الوقت في الحاح في الحاح في الحاح، ان في حاجه عدت من جنب الشباك، في حاجه عدت من جنب، طول الوقت في الحاح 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 الحاح.
ومع الايحاء، فبالتالي بيخرج المنتج النهائي انه هذا الشخص تحت تاثير الجن او تحت تاثير الشيطان المسلط عليه، يبقى تحت تاثير هذا الايحاء وتحت تاثير هذا الايحاء. طب الحل ايه؟ الحل ببساطه هي الاستعاذه بالله من الشيطان الرجيم. بس يعني ان هو طالما ان هو الشيطان ليس لك عليه سلطان، وان هو لا يملك الا الوسوسه ولا يملك الا الايحاء، طب ما انا اقدر انا من غير وساطات ومن غير كذا ان انا اقدر اتغلب عليه بان انا استعيذ بالله من الشيطان الرجيم. ده جزء من المساله اللي هو الجزء الخاص فعلا بانه في حد ممكن يسحر، وان اللي بيسحر ده ممكن يوجه الشيطان، وان اللي بيوجه الشيطان ده ممكن يؤدي الى ايحاء ووسوسه، وان الايحاء والوسوسه ممكن يجننوا الواحد. في تصوري او في حدود الخبره يعني اللي عندنا او كذا، واحنا شغالين في المجال ده بقالنا ربع قرن، ان هذا اللي انا عماله اقوله ده لا يمثل اكثر من 1% من الحالات اللي بنشوفها، بينما 99% من هذه الحالات بيبقى مرض عقلي، يعني الهلاوس والضلالات ده مريض الفصام، ولما بياخد الدواء بتروح الهلاوس والضلالات. يعني حد شاف فيلم احمد حلمي بتاع اسف على الازعاج؟ او فيلم ذا بيوتيفول مايند بتاع الراجل مش عارفه اسمه ايه ده؟ قصه حقيقيه. هي فكره ان هو في ماده كيميائيه معينه في المخ لما بتزداد ده بيخلي ان الواحد بيشوف هلاوس، بيشوف ضلالات او بيتهيأ له ضلالات، بيسمع اصوات مش موجوده. ففي ماده في دواء بيتاخد بيخفض هذه الماده، فبتروح الهلاوس بتروح الضلالات. طالما حاجه راحت بالدواء يبقى هي فعلا سببها. دي رقم واحد. رقم اثنين، انه مرات بيبقى وخاصه في الجزء اللي هو المتعلق ب مثلا القضايا الحساسه، يعني واحد مثلا في علاقته الحميمه بزوجته عنده مشكله، واحده ما بتتجوزش ما اتجوزتش، واحد طول الوقت بيسقط في الثانويه العامه، فتلاقي الناس دولت اول تفسير عندهم هو ان معمول له عمل او ان هو معمول له سحر، او هو ازاي الراجل يطلع يواجه المجتمع بان هو عنده مشكله، او ان يبقى طول الوقت يبقى اصل هو مربوطه، اصل هو مربوط، وهو في الحقيقه هو محتاج يروح للدكتور، بس هو مش ممكن في البيئه المصريه ولا في الصعيد ولا في القرى ان هو يطلع راجل يقول ان انا عندي مشكله ومحتاج اروح للدكتور. فالشماعه او اسهل شماعه دايما هي بتبقى شماعه. فمن اللي احنا شفناه، يعني من اللي احنا شفناه وقد تكون مخطئه، ان 99% بيندرج تحت اللي هو ما فيهوش جن ولا فيه كذا ولا 99% اما حاجه محرجه، اما حد بيفشل في حاجه فكذا، اما مريض شيزوفرينيا فعلا ومحتاج ان هو ياخد دواء عشان يخف، ويظل ال1% اللي هو فعلا قد يكون بتاثير سحر. وحتى هذا ال1% انا شايفه انه هذا ال1% في الاخر هو شيطان بيوسوس. طب يا اخي ما تستعيذ بالله من الشيطان، يعني احنا ما عندناش في الاسلام كهنوت ولا عندنا وساطه ولا عندنا ان حد يبقى وسيط عند حد في حاجه، فهذا موجود. يعني قد اكون على صواب وقد اكون على خطا. نستنى تمام غالبا هو راي يعني لا يمكن الوصول الى حل وسط. بس في جزء مشترك، في الرايين. الجزء المشترك في الرايين هو ان في نسبه كبيره من الناس عندها مشاكل حقيقيه ليس سببها جن وليس سببها عمل وليس سببها مس. زي ما قلت لحضرتك كده، واحده ما اتجوزتش، واحد عنده مشكله في علاقته الحميمه، واحد بيسقط كتير، فدولت مع بيئه بين قوسين زياده فكره الغيب، فهو بيبدا يعلق على شماعه ده. اعتقد ربما تكون هذه المساحه مشتركه، وربما تكون حضرتك. انا اقول لك على حاجه، مره واحده كانت زمان يعني من 10 سنين كده، قعدت تقول لي انا مش عارف ايه جن ومش عارف ايه وبتاع، وبحس مش عارف ايه بطني وبحس بايه ظهري وهكذا يعني. فقلت لها طب اقول لك على حاجه، اول حاجه اعرضي نفسك على حد طبيب يتاكد بس انه المساله ما فيهاش حاجه مرضيه او كذا. فراحت وبتاع، طلعت ان هي ما فيهاش حاجه، وحد نفسي طلع ان هي ما فيش هلاوس ما فيش ضلالات. يعني هي قلت لها بصي انت بقالك 7 سنين عماله بتجري ورا زي الرمه بتاعت العمل ومش عارف ايه، طب ممكن تجربي انك تسيبي ده شويه وشوفي ايه اللي هيحصل. يعني جربي يعني صدقيني، يعني جربي تصدقيني. فهي جربت وصدقتني، ولغايه دلوقتي كل ما الكلام ده من 10 سنين كل ما تشوفني
تقول لي والله انا كل ما يعني بفتكر اللي حصل اقعد اتريق على نفسي، ازاي قعدت 7 سنين سايبه نفسي للدايلما. فانا خليني اتفق مع حضرتك ان هم رايين، وخلي كل راي صاحب كل راي من الرايين يحترم الاخر، لكن على الاقل في جزء مشترك ما بين الرايين ان هو في نسبه ما. النسبه دي قد تكون 10%، قد تكون 20%، قد تكون 50% من الناس اللي فعلا ما عندهمش مشكله سحر ولا جن ولا كذا، عندهم مشكله ثانيه وهم بيعلقوها على شماعه اعتقد ربما نكون متفقين على هذه النسبه، لكن يظل الاختلاف على النسبه الثانيه. كده كويس؟ مش قوي برضه. في جزئيه صغيره يعني انا يعني اعلم تماما انه اغلب فعلا تاثير الجن ياتي عن طريق الوسوسه، الذي يوسوس في صدور الناس بالتكلم جواد نصا يعني. وحقيقه اكثر فعل الجن وسوسه، بس بالمناسبه هناك جزء من فعل هذا الجن يتدخل للتاثير على مراكز التفكير في النفس، مراكز الاحساس، مراكز الحب، مراكز كل هذا يتدخل فيه. الذاكره، شخص يبقى ألمعي ذكي جدا تلاقيه ينسى بدون اي سبب. ينسى كثيرا، مع انه خارق. يعني انا بتكلم عن اشخاص انا عارفهم من هذه الزاويه. يعني انا مش عارف، انا حاسس انه يعني التسليم بانه مساحه الغيب بالمناسبه واسعه جدا. يعني انا اللي انا عارفه، لا ادري يكون صح ولا غلط يعني، بس انا اتصور انه مساحه الغيب اعلى بكثير من مساحه ما نعرفه. يعني عالم الغيب اوسع من عالم الشهاده. كل الاشياء الاخرويه هي غيب. وحتى في القرآن كما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل، يعني الآخرة أوسع من الأولى بكثير. معنى هذا أن الغيب أوسع من الواقع، وأنه يعني أحيانا نضطر أن نسلم مش بس أنه في مسألة سحر، هناك ثقافة يعني أصله دي أساطير وثقافة إلى حد ما مش علمية، كل هذا يزيد المساحة. هو أنا ما قلتش كده بالمناسبة، أنا أقريت بالسحر وأقريت بكل اللي أنا قلته إن الجن لا يملك إلا الوسوسة، وان الوسوسه ربنا ادالنا مفتاحها هي الاستعاذه. خلاص ليه نعمل يعني ادي الجمل وادي الجمال. مش اللي بيعمل كده الجن، ومش الجن ده مش الجن ده اللي هو الشيطان، الجن السيء او الجن الشرير هو الشيطان، اللي هو في الاخر اخر الوسوسه. طب خلاص تستعيذ يعني فاهم قصدي. يعني انا ما اقوله ليس انكارا لوجود جن، وليس انكارا لوجود اعمال، وليس انكارا حتى لوجود سحر، لكن اللي هو فكره انه طب ماذا بعد؟ ماشي طيب ما في سحر، طب اعمل ايه؟ انا في الاخر at the end of the day زي ما بيقولوا، في الاخر هذا الجن في الاخر هو بيعمل ايه؟ بيوسوس. طب خلاص انا هستعيذ بقلبي وهاخد بالاسباب او كذا. يعني خلينا ممكن برضه نكمل بعدين، لا احجر على راي حضرتك يعني. اشكرك. طيب انا يعني برضه بشكر حضرتك جدا على المحاضره، فعلا انا استفدت منها وعجبتني جدا يعني، واضافت رؤيتي للحياه، فربنا يكرم حضرتك. انا بس عايز فيما يتعلق حضرتك قلت ان في حل بالنسبه للتعليم الموازي، ان ده حل يعني، وان هي المنظومه اللي موجوده التعليميه دي هي يعني خاربه وهي كده وخلاص. فانا مقتنع ان لا، في مساحات في المنظومه اللي هي الخربانه اللي هي بدرجه ما فيما يتعلق بالانفورمال والنون فورمال. يعني ممكن من خلال يعني من خلال انشطه ومن خلال حاجات ومن خلال بيئه تختلط يعني، ومن خلال بيئه متعلقه بالتميز. يعني مثلا نقول حد زي دكتور سيف في طريقته في المحاضره بالمنظور الحضاري غير نقول حد زي دكتور حنين وهكذا يعني، ده بيساعد. فانا برجو ان انتوا ما تسيبوش المنظومه دي، لان احيانا بيجي يأس اللي هو لا دي كده ونعمل. فلا يعني في مساحات، ولينا تجارب مع مركز الحضاره هنا، عملنا حاجات الحمد لله كذا جامعه، فكانت حاجه كويسه. دي حاجه. الحاجه الثانيه اللي هي متعلقه ان من الانكسارات بتاعه العلم والتعليم والجانب الرسالي اللي حضرتك قلت عليه ده، العولمه. حضرتك قلت كده، ولكن انا مقتنع ان ده صحيح ممكن حصل، لكن دلوقتي احنا ممكن نستفيد من العولمه لما نيجي نعيد قراءه المشهد الداخلي والعالمي. يعني نستفيد ان ما يتعلق بالعولمه وما يتعلق بان احنا نكون جزء من النظام العالمي بقيمه الانسانيه العالميه، ده هيساعد في كسر التسلط اللي موجود من النظم المستبده اللي هي موجوده في عالمنا الاسلامي. يعني لو جينا نتامل في النموذج التركي على سبيل المثال، هو العداله والتنميه، واردوغان استفادوا من مساله محاوله انضمام الاتحاد الاوروبي ان يبقى في معايير معينه تفرض على تركيا، وبالتالي المعايير دي ادت مساحه من متعلقه بقى بالحريات. فاحنا محتاجين ده بالنسبه لمصر وجهه نظري يعني، وان احنا نستفيد من الجانب
العالمي، وما نقولش مالناش دعوه، لا لينا دعوه ونزود حكايه لا لينا دعوه باي حاجه ما نعديهاش الا لما نستفيد فيها يعني. فبس فده كان رايي في الجزئين يعني. طيب خليني اتفق معاك في النقطتين